اليوم عندي مناشده انا على البنزين. اول شيء بنزين ماكو، ثاني شيء احنا اهل التكاتك مظلومين. هاي المرة تصعد ويانا توقفنا على ابو الخبز، توقفنا على ابو الطرشي، توقفنا على ابو البيض، وكلها هاي ب1000 دينار حتى الله ما يرضى. احنا نناشد النسوان، نناشد النسوان، دير بالكم علينا، سووها 2000 هسه، ما نريد منكم شيء، 2000.